okay اسمع اسمع بقول لك، هلا صحيح انا ما برتاح له لهالزلمه، بس شهادة حق الكل بيقول انه دلال شاطر. لك لا شاطر ولا شيء، ليكو لابو لؤي لك هلكو ما كان لا يعرف يتصرف معه ولا يحل الموضوع. عن جد؟ ما بعرفه انا، بس هيك بسمع. لك ان شاء الله بتقبري قلبي انت، ايه ان شاء الله بتدعوسي برجلك بنص دهليز اذني. شو؟ هلا المهم شو ما شو مسكو ضربوا شو اليوم؟ أم أم لك شو بك عم تمكمكي؟ شو بدك تطلعي بمطلع اغنية؟ قولي لي بقى، قولي لي شو عامله؟ عم قول لحالي اليوم بدي انزل على السوق، لازمني كم قطعه، بلكي هيك بتتحسن نفسيتي. خلص ما تاكلي هم، تحسين نفسيتك عندي، راح ابعث لك دستة مصاري. يا قديشك شامي ابو عبدو، فظيع انت، فظيع فظيع فظيع، ما انحرمش منك يا سيد الرجالة. الله يخلي لي اياك يا.